السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جالنا اوردر لتورتاية جامبو زي ما انتوا شايفين كده، ما شاء الله ولا قوة الا بالله. هي مقاس 35 وكانت طالباها مني نصها فواكه فانيليا والنص التاني شوكولاتة. ما شاء الله تبارك الله، بجد بجد تحفة. الطريقة بتاعتها مبهرة، وهوريكي طريقة جديدة يمكن لأول مرة تشوفيها، ان انتي ازاي تعملي الشوكولاتة وتعملي الفانيليا في قالب واحد ومن غير ما يحصل اي حاجة خالص، وتحصلي على نتيجة بجد بجد مبهرة. ما نقعدش بقى نعمل الفانيليا لوحدها والشوكولاتة لوحدها وبعدين نلزقهم بالكريم جانتيه. لا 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 لا، خلاص انسي. انتي تقدري تعملي الاتنين وفي قالب واحد بس، ايا كان المقاس بتاعك. بصي ما شاء الله تبارك الله، في اوردرات كده تيجي تبقى قرفتها زي العسل. وعايزه اقولك ان بجد بجد الاوردر ده كانت قرفته تحفه، يعني حاجات كتير كانت موجوده وكانت جاهزه. بصي الاول كده هنعمل الايه، الفانيليا. انا هنا جايبه الست بيضات عليهم 4 فانيليا، وبعدين هنحط معلقه كبيره من محسن العجين اللي هو محسن الكيك يعني، وبعدين هنبتدي نضربهم كده ضربة كويسة وننزل ببقية المكونات. اول ما نلاقيهم بالمنظر ده كده وبقوا فوق، انا نسيت هنا احط معلقة خل، حطيت معلقة خل وانا شغالة. بعدين بقوا فوم كده، نبتدي ننزل بنص كيلو من السبونج الفانيليا. هحط هنا، هياخد مني بصراحة سبونج الفانيليا على غير العادة بياخد نص كوباية مية، هياخد كوباية الا ربع مية. يعني انا مش عارفه نوعيات الدقيق بقت ايه اليومين دول، بس الله المستعان. هحط ورقه بيكنج باودر كالعاده لان انا ما بثقش قوي. بص انا حطيت ميه تاني ازاي، ما بثقش قوي. انا عارفه طبعا ان الاسبونج بيبقى فيه كل حاجه، بس بصراحه بخاف يطلع مكبوت. خلاص كده خلصناه. وادي كمان الشوكولاته. تعالي بصي بقى هنقلبه ازاي في قالب واحد. هجيب اي حاجه افصلي بيها القالب، ان شاء الله تجيبي ورقه دوسيه. هنبتدي هنا، انا كنت بقلب الناحيه التانية كده الشوكولاته، وبعدين الناحيه التانية دي هبتدي اقلب الفانيليا. وما تقلقيش خالص مش هيلزقوا ببعض، وهوريكي دلوقتي لما يتخبزوا هيبقوا بجد بجد حاجه هايله جدا جدا. ما شاء الله، ولا وجع القلب بقى ولا تعمليه كده وتقعدي تقطعيه، لا خالص. بصي هنبتدي نشيلها ونبتدي نفردها كده بقى بالمعلقه بتاعتنا، وطبعا اي حاجه موجوده هنبتدي ننزلها. بجد بجد طريقة حلوة جدا، تقدري تحصلي على نصها يبقى شوكولاتة ونصها فانيليا والاتنين يتخبزوا في قالب واحد. طبعا انا بخبز على طول بالليل وابتدي الصبح بقى ابتدي اجرنش. طبعا انت شايفه كده بقى تقولي ان الشوكولاته دخلت على الفانيليا، لا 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 لا، ما دخلتش. ده يا دوبك بس كده الايه، الجزء اللي على الوش. وبالتالي كده كده وانت بنظبط السبونج بتاعنا لما هنيجي نحشيه، الحاجات دي كلها بتتشال. بصي هزيها بقى هزه عافيه كده، وبصي النتيجه المبهره. انا هنا لسه مطلعاها من الفرن، بسم الله ما شاء الله ولا قوه الا بالله. هبتدي ارمي عليها الفوطه واسيبها لتاني يوم الصبح. ما شاء الله تبارك الله. وبحب اعملها الصبح بدري، لان التورتات من الحاجات لما بتقعد في التلاجة شويه بتحصلي على نتيجه مبهره، وطعمها بجد بجد بيبقى تحفه. يعني لازم قبل ما اسلمها للعميل تكون قبلها ب5 ساعات موجوده في التلاجة، بتبقى بجد تحفه وجميله ولذيذه. بصي بقى هنا تاني يوم ابتدي اجهز الجناش بتاعي. طبعا انا هنا ما شاء الله التورتيه كبيره، فحطيت لها حوالي كيلو الا ربع من الكريم جانتيه، وهقسم منه طبعا حبه شوكولاته وحبه فانيليا. بصي ما شاء الله تبارك الله. انا حطيت هنا طبعا الاول بدات بكوبايتين ميه بس، وانا شغاله هحتاج تاني. حطيت كوبايتين سكر. هبتدي كده لغايه ما احصل على القوام بتاعي وهو سميك كده. هبتدي اخد شويه للروزتات اللي هحطها على الوش، لازم تبقى سميكه.
وبعد كده هقسمه نصين، والنص دوت هبتدي اعمله شوكولاتة. بصي بقى هنا هنحط له بقى كده معلقتين كاكاو، وكمان عشان تعززي الطعم بتاعك هنقوم حاطين له كمان 3 معالق من نيوتيلا. عايزه اقول لك بجد بتخلي الطعم تحفه. احط مثلا كده بتاع معلقتين 3 ميه وابتدي اضربهم. بصي بقى السبونش الهايل اللي انا قلتلك عليه، وقلتلك ما تخافيش، والاتنين هيطلعوا نص شوكولاته ونص فانيليا. ما شاء الله تبارك الله. ادي الجزئيه يا ستي اللي في الاول القشره دي هنشيلها، هيبلك كده ما شاء الله الشوكولاته من الفانيليا. بصي جميله ازاي، بجد بجد طريقه بجد بجد مبهره. هنبتدي نسويها كده ونبتدي نقطعها 3. انا هنا بجد بجد عايزه منشار ليها للحلويات، عيني بقت تختل كتير وانا بحط واحده تطلع سمكها مش قد كده، لازم اجيبه. ما شاء الله تبارك الله. كل راق طبعا الشوكولاته حطينا لها شوكولاته، والتاني حطينا له فانيليا، وكنا بنسقي بميه بسكر كالعاده. يعني كوبايه كده حط لها 3 4 معالق ميه بسكر وابتدي اسقي بيها الاسبونج. هنا خلصناه خلاص، هنبتدي نسويه عشان نعمل التجليسه الاخيره. بجد بجد طريقه سهله كتير كتير عن انك تعمليه منفصل، الفانيليا لوحدها والشوكولاته لوحدها. دي طريقه بجد منجزه. هنبتدي كده نجلسه، وفي نفس الوقت بنجهز الجناش بتاعنا بقى. الفانيليا هنحط لها مانجا، وسيحنا الشوكولاتة اللي هنستخدمها. ما خدتش وقت كتير ما شاء الله، خلصت بسرعة جدا. بصي كده تبارك الله، سويناها على قد ما نقدر. نبتدي بقى نعمل الحد الفاصل ما بين الشوكولاتة وما بين الفانيليا. هنفصلهم كده بالروزتات. نبتدي هنا نحط الشوكولاتة بتاعتنا، نعمل شلالات شوكولاتة. بصي جميلة ما شاء الله تبارك الله، بجد بجد تحفة ولذيذة، وتقدري تنجزيها كتير كتير لولادك. نبتدي بقى نسيح الشوكولاتة بتاعتنا في الجزء الخاص بالشوكولاتة. نبتدي نسيحها كده بأي ظهر معلقة، أي ظهر معلقة تبتدي بقى ايه تملي بيها الفراغات. الجزء التاني بقى هيبقى توبنج المانجا. توبنج المانجا انا بخرجه من الفريزر بيسيح، طبعا انا عامله كميه عندي، بقوم حاطه شويه ملمع ومعلقتين زيت، وبقوم ضرباهم كده بالهاند بلندر بيسيحوا زي ما انت شايفه كده. ابتدي بقى هنا حطي الروزتات بتاعتك، وهنا بقى نرص ايه المانجا. مانجايه نعوم كده فريش، مسكتها قطعتها كده سلايس كده رفيعة خالص، وابتديت ان انا ارصها بالشكل ده. ادت شكل وطعم جميل جدا جدا، وبجد بجد بيبقى شكلها مبهر.
طبعا هنا تمام زي الفل كده. بنفنش الفينش الاخير. بنحب نعملها بدري للعميل قبل ما يستلمها ب5 ساعات. كل المكونات دي بتمتزج مع بعضها وبجد بجد بيبقى طعمها تحفة وبيفرق كتير في الطعم. نحاول نجرنشها كده بحاجات بسيطة. يعني انا حاولت بقدر الامكان اجرنش حاجات بسيطة وما اعملش تكلفة كبيرة عشان ما وقعش تكلفة كبيرة على صاحب الاوردر. بصي هنا بقى كده الشوكولاتات الجميلة دي اللي انا كنت مجهزاها من بالليل. ما شاء الله تبارك الله. هنبتدي نرصها. طبعا ممكن تحطي شوكولاتات، تحطي بوريو، حطي اللي انت عايزاه، بس انا ما حبيتش ان انا اخلي التكلفة عالية. هنا زي ما انت شايفة كده ابتديت احط بقى الفارماسياه الشوكولاتة والابيض واللي لونه اصفر عشان يليق على المانجا. بجد بجد خلاها براقة، حاجة كده تحفة ولذيذة وحاجة مشرفة جدا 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 وفريش وتبارك الله ما خدتش وقت. واعملي الاسبونج الفانيليا والشوكولاتة الاتنين مع بعض ووفري بجد بجد وقت. حبيبتي بحبك في الله، ما تنسيش لايك وشير وسبسكرايب. سلام عليكم.